السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. جيتكم بهذا le cake chocolat orange، يعني فيه الشوكولا بذوق البرتقال، يعني بنة وعندي ما نقول لكم. معايا نبداوه كيف كيف. شوفوا هنا عندي زوج حبات تشينه، زوج حبات بيض. نعصر زوج حبات تاع تشينه هذوك، ندهن ال moule ونشعل ال four على 170 درجه. نكسر زوج حبات بيض، ندير لهم نص كيلة تاع 250 سكر، وكيلة عصير البرتقال، وربع كيلة تاع الزيت، مغرف كبيرة مليحة مشوشيه بالكاكاو، وكما نقولوا حنا une pincée de sel، ملح و la vanille، ونحرك كلش ب le fouet حتى يذوبوا في بعضهم. نزيد لهم كيلة تاع la farine وكيلة ونص تاع la levure chimique، ونزيد نحرك حتى يذوب كلش في بعضه حتى نتحصلوا على هذا السائل الخفيف. نحطه في ال moule ونديه لل four من 20 ل 25 دقيقة من تحت و3 ولا 4 دقائق من فوق، والنتيجة كما راكم تشوفوا. انا هنا قبل ما نسقيه راح نقصو، شوفوا خفيف، راهو خفيف خفيف، حتى وما سقيتوهش راهو راح يجي خفيف وبنين. انا نفضل نسقيه بكيله قد قد تاع عصير البرتقال بالطريقة هذه، ولكن من الاحسن ما تسقيوهش راهو يجي خفيف وبنين. انا هنا سقيتو خاطر راح نخدم به des verrines، عليها سقيتو. لا راح تخدموا به des verrines كيما راح ندير لكم في الوصفة القادمة سقيوه، بصح لا كان راح تاكلوه مع قهوة ولا تاي ما تسقيوهش. شكرا.